حاجه، باش تعمل لي تشكيله، انت مدافع ايمن وتعمل لي تشكيله من احسن اللاعبين لعبت معاهم في الزمالك، في المنتخب، في l'Étoile، تشكيل شكون نحطوا gardien؟ هذه صعيبة شويه، ما ميسيتش. باهي، gardien بلبول. باهي، على اليمين انت، على اليسار؟ على اليسار علي معلول. في المحور؟ انا نتكلم بالمحور مش l'axe، خاطر برشا مصاري يتفرجوا فينا باش يفهموا شويه. في المحور محمود علاء. لعبت معاهم. اي، لعبت معاهم. خلينا نختار ثلاثه، محمود علاء و باش نلعب ثلاثة في l'axe، كيف باش نقص واحد قدام؟ باش نقص واحد قدام ما يصيرش، نلعب خاطر باش نظلم واحد. هما ثلاثة لعبت معاهم، كنت نحبهم على الاخر هذوما. اعطيني شكون. اش نقول لك عليه، ابو غطاس كنت نلعب في l'Étoile، الحقيقة كان حاجة اخرى وراي، عندك couverture واحد، وعندك سيف غزال، وعندك هذا المصري زاد قوي برشا، نتصور راك تعرف، يلعب تو équipe nationale في مصر، محمود. بس ما حمدي ما فلت لك حتى ماتش كنت في مصر، مع التشكيلة الكل نعرفها، مش محمود عليك اهو. صحيح. باهي، في القدام؟ في الوسط بن عمر وطارق حامد. باهي، قدام؟ القدام خويا عندك يوسف المويبي. قداش مازالوا؟ قداش من واحد؟ مازالوا زوز. لا عاد اخترنا خمسة وزوز سبعة، أي ثلاثة عاد مازال، يوسف المويبي، ونقولوا نحن يوسف المويبي. لا لا، اسمع، خمسة سبعة ومويبي ثمانية. أي ثمانية. مازالوا زوز. زوز، يا ربي يا ربي، باش ما ننساش خويا، مشيش نحبش العباد يتغشوا عليك. عندك مجرد لعبة هي، راي معناها، مجرد راي. عندك مروان تاج والمويبي وبغداد. مروان تاج. فما واحد نسيته، لا فما واحد نسيته. شكون؟ بس نضحي، ما يسالش نضحي بمروان تاج، ما حبوش يتغش عليا. بنقورا، خليل بنقورا، هذا يا خويا كان حاجة اخرى قدامي. لاعب برشا. هذاك اقوى joueur لعبت معاه خويا في حياتي لحد الان. ما حطيتش فرجاني حمد. صعيبه، انا قلت لك علاش الفرجاني خويا ملاعبي برشا، يعني اخترت بن عمر وطارق حامد، معناتها اخترت واحد القدام وواحد pivot. فهمت. يعني تو هذا اني جيت باش نقول لك خلي لي خمسه، خمسة نحطهم على جنب. عندك شو اسمه، عندك ياسين مرياح وعندك الفرجاني. شكون؟ وزيدك عندك الفرجاني وياسين مرياح. و gardien اخر لعبت معاه في الزمالك، قنش. قنش تو خير من ابو جبل وعواد وخير من الاخرين الكل. اني بالنسبة لي يعني احسن gardien في مصر برجولي، قبل ما يتضرب مسكين، عمل ضربه خايبه، فهمت؟ باهي. وعندك زاد اسامة الحدادي، لعبت معاهم، ولا اله الا محمد رسول الله. يزي خويا، كملت هذيك nationale الكل. ويوسف المساكني، هذوما اللي لعبت معاهم خويا، تبارك الله. باهي حمدي، خليك في الاخر كلمة اللي كنت تحب تعديها للجمهور l'Étoile. وايمن عبد النور، وايمن عبد النور. وايمن عبد النور، باهي.